يا جماعة هاي سارة ونحن بالمشفى، فرمت ايدها بالخلاط وايدها تقريبا مفرومة. عم تقلي الدكتورة انه لو ضلت نص ثانية بعد كان راح اصبعها، فالحمد لله القطب حاليا. تعال شوف، شوف 10 قطب. سارة انتي تمام؟ عم تتوجعي؟ في مخدر هلا بس توجعت كتير. فالقطب لأشرح لكم، القطب ما فيني أصور لكم الجرح طبعا، فالقطب مثبتة على جلد رفيع، فالقطب أصلا أساسها مش قوي يعني. وهي عم تحط الدكتورة القطبة عم تقلي إنه الجلد اللي عم تفوت فيه القطبة كتير رفيع فممكن يوقع، فلازم نشيك على الجرح يوم اي يوم لا حتى يكون تمام. سلامتك سارة، أقسم بالله لما انجرحت وحياة الله قلبي وجعني هيك، صرت أصرخ وهي ما عملت ولا صوت، يعني ما شاء الله شو قوية. بس الحمد لله هلا تمام، كله تمام. من هون لأسبوع بتشيل القطب وخلص. Okay.